السلام عليكم، مرحبا بكم الاخوة في قناتكم مستر شينغن. اليوم غنسجل لكم واحد الفيديو اللي شوية مختلف على الموضوع ديال القناه، ولكن اليوم هذا الفيديو هذا بغيت نبارطاجيه معكم، وبغيتكم بدوركم نتوما تبارطاجيوه مع اي واحد كتعرفوه ما خدامش او لا مقيم هنا في اوروبا، او لا حتى اللي كيجي سياحة وكيفكر انه يدير شي مشروع بسيط يقدر يدخل منه شي شوية ديال الفلوس. فبطبيعه الحال غنهضر لكم اليوم على موضوع ديال البيع والشراء، وحده من الطرق اللي يقدر تخدم بها، سواء كنتي عندك اوراق سواء ما كنتيش ما عندكش اوراق، يعني تقدر تصور شي بركه. وغادي نوريكم الطريقة اللي شخصيا كنت كنستعمل واحد المدة هذه، وشخصيا كنت كنستعملها وربحت منها الحمد لله شي شوية ديال الرزق. لانه ديك الساعات فاش يلاه حتى انا جيت لاسبانيا ما كنتش عارف ما ندير، donc ابسط حاجة ما عرفتيش ما دير تالف، بدا سير البيع والشراء، فراه من اسهل الطرق اللي تقدر تدخل بهم نهارك ولا تصور بهم نهارك. donc اليوم غنتكلم لكم على Emmaus، ما عرفتوش كتعرفوه ولا ما كتعرفوش. الناس اللي كتعرفوا انا متاكد 100% ما غيحملوش هذا الفيديو هذا. اول حاجة غيفكروا فيها هو ال dislike، لانه هذا منبع ديال الرزق بالنسبة لهم، فهذا غادي نتكلموا عليه من بعد. والناس اللي ما كتعرفوش راه بطبيعة الحال هذه فكرة جديده، خذها او حاول تستافد منها. ولا جيتي سياحة لاوروبا ولا شي حاجة، حاول تقلب على Emmaus ولا دخل في Google Maps وقلب عليه وسير دير ليه شي زيارة باش تاخذ افكار وتفهم علاش غنتكلم اليوم. والناس اللي déjà كتخدم من Emmaus فغنقول لكم الحوانت مصافة والارزاق مختلفه، donc رزاق الله سبحانه وتعالى، ماشي انا ماشي انت ماشي واحد اخر. فاحنا تنكونوا غير سبب. كي واحد السيد انت وراك واحد النهار، انا وراني واحد السيد واحد النهار، اليوم انا قررت نوري الناس اخرين اللي ربما قررت نوريهم هذه الطريقة هذه باش هما الى لقاو، surtout الناس اللي مقيمين هنايا. لانه اتصل بيا مؤخرا واحد الصديق قال لي شي طريقه اللي نقدر واخا نخدم غير شي حاجة كيف ما كانت، انا ما عنديش الوراق. يعني باش تلقى خدمة في ال noir راكم كتعرفوا شوية صعيب، وخاصك شوية تدخل المعارف وداك الشيء. donc ولكن من الحوايج اللي سهلة تقدر ديرها هو بلا معارف بلا ما والو، هو انت تبحث ودير مشروع ديال البيع والشراء ديالك، ولا يقدر تكون فكرة غير بسيطة في الاول، mais الا عرفتي تنجحها وتطورها راه تولي كبيره. فانا نقول لكم بالتجربة ديالي، بحكم التجربة ديالي مع Emmaus، فكاينين بزاف les produits اللي تقدر تشريهم من Emmaus وتعاود فيهم البيع هي في اسبانيا براسها. انا نعطيكم بالتجربة اللي كنت كندير، فكنت كنشري سبرديلات من Emmaus، كنشري سبرديلات ديال الماركة Adidas، Nike، New Balance، كنت كنشري ماركات زوينين وكان تنديهم للدار عندي وكنصبنهم في ماكينة ديال الصابون، كنخليهم واحد يومين ينشفوا، تيوليو نقيين، سبرجيلات نقيين، وكنعاود فيهم البيع. والسبرجيلات كنت كنشريهم ب 3 اورو، بعد الخطرات كنشريهم غير باورو ونص، يعني 15 درهم ولا 30 درهم، وكنعاود فيهم البيع على داكشي على حسب الماركه. ديك الساعات كتقرر انت تبيع هذه ب 10 اورو، هذه ب 15 اورو، هذه ب 20 اورو. كيفاش كنت كنبيع؟ فكنت كنخدم غير فيسبوك وفيسبوك Marketplace. الا كتعرفوا Marketplace في فيسبوك، فكتختار ال localisation géographique، كتختار المنطقة اللي ساكن فيها ولا المدينة اللي ساكن فيها، وكتحط في الفيسبوك يعني ورزق الله سبحانه وتعالى ديك الساعه. sinon كاينين des applications ديال البيع، كنت حطيت في eBay حتى هو، جربت eBay واحد الوقيته. donc هادو بزاف ديال الطرق اللي تقدر تبيع بهم. كاينه طريقه اخرى يعني حتى هي جربتها، يعني غير ما لقيتش اللي يخدم معايا فيها، وديك الساعة صافي وكنت حبست، ومن ديك الساعة حبست ما بقيتش كنخدم كاع انا في هذا الشيء. هو الا كان عندك شي صديق ولا كان عندك شي حد من العائلة في المغرب، ولا يعني صوب الامور ديالك القانونية ديالك وبيع وشري، يعني شري حتى 500 سبرديله ولا فهمتوا، ولا شريتي 1000 سبرديله ولا 200، جمع اللي قدرتي تجمع وصيفطوا للمغرب وبيع مع راسك وشري. يعني غير الا مشيتي للمغرب ما تبيعش ب 300 درهم 400 درهم كي تيديروا الاغلبيه، لانه فاش مشيت للمغرب انا من ديك الساعة عاد باش انا عرفت les prix اول مرة هنايا الاثمنه، هبطت للمغرب تنشوف السبرديله محطوطة ب 6000 ريال 8000 ريال، تنقول او كيفاش 8000 ريال وانا عارفها كدير غير 700 ريال ولا 600 ريال باش كدير في مثلا في Emmaus وكتكون بنفس الجوده. donc الموضوع طويل وفيه بزاف الحوايج. انا عطيتكم مثال بسيط غير ديال الرجلين، لانه انا كنت جربت الرجلين وكنت جربت، وبالتجربه ديالي غادي نبارطاجيها معكم يعني وننصحكم بها. كنت جربت حتى الرجلين ديال النساء والعيالات، وكنفضل هذا ال marché ما تقربوش ليه لانه غير مربح. يعني غنوريكم فين كاين الخسارة وفين كاين الربح، ما غاديش غير نقول لكم راه ها جهة فين كاين الربح، لانه كنت انا جربت النساء والنساء ما خدموش ليا مزيان، لانه النساء الثقافة ديال النساء. هما ما كيبغيوش يلبسوا داكشي القديم اللي مستعمل، يعني واخا تكون ماركة مستعملة ما كيبغيوش. يقدر وحده ولا جوج ما يكونش عندها المشكل، ولكن الاغلبية ما كيبغيوش يشريو داكشي القديم اللي مستعمل، يعني فايت ملبوس. Par contre حنا الرجال ما عندناش مشكل، صراحة ما عندناش مشكل. حنا رجال الدنيا هانيه، يعني لقى سبرديله ماركة مثلا كيلقاها تيشريها ب 200 درهم، يعني ماركة تدير 1000 درهم ولا شي حاجة تشريها بواحد 200 درهم، 300 درهم، هذيك ما كتكونش مشكل بالنسبة لينا حنا الرجال. Donc داكشي علاش الرجال في هذا ال marché احسن من النساء يعني. ولكن عاوتاني في الجديد، في الحوايج الجداد وداكشي، فتما ديك الساعة عاوتاني تيوليو النساء احسن من الرجال، حيت النساء كيشريو بزاف وكيشريو الحوايج بزاف ديال الجديد، يعني ما عندهمش هما مشكل يخسروا فلوس donc في الجديد. فحتى كذلك حتى هنا في اسبانيا، يعني حتى هنا الا شريتي سبرديلات ولا شي حاجه، ثاني الا بغيت تعاود فيهم البيع مستعملين، فكنفضل الرجال، لانه الرجال كيشريو، يعني انا بعت بزاف للرجال على النساء. Donc انا غادي نحاول ندخل معكم اليوم ال Emmaüs ونوريكم بعض الاثمنه ونوريكم بعض les modèles اللي تقدروا تشوفوهم وباش تاخذوا فكرة en général. كي قلت لكم، يعني ماشي غير بالضبط الا كنتي انت هنا كاين في اسبانيا صافي راه انت بوحدك اللي عندك الفرصة ولا، يعني واخا تقدر تكون تسمعني انت في المغرب دابا وكتجي سياحه، لانه انا فاش كنت ديك الساعات في المغرب نيت وكنت كنقلب ندير شي مشروع، يعني كنت ديما عندي الفكرة ديال خاصني ندير مشروع، خاصني ندير شي حاجة ديالي، خاصني ما عرفت كي ندير ليها. وصراحة لدرجة وليت كنفكر ناخذ billet ديال الطياره. ديك الساعات ملي بديت كنشد الفيزا كنقول ناخذ billet ديال الطيارة ونجيب بلا bagages ونتقدى السلعة اللي بغيت نتقدى، نتقدى حويجات غير بساط، يعني ماشي شي حاجه، غير كبداية ناخذ غير فكرة ونتعلم حتى انا وناخذ تجربه ونرجع معايا ديك 20 كيلو ديال ال bagage ديالي ولا 10 كيلو ديال ال bagage، ندي معايا غير حويجات نبيع غير لصحابي، غير نتعلم البيع والشراء ونتعلم نعرف بشحال كطيح السلعه، بشحال كنجيبها، بشحال، فهمتوا. من بعد ديك الساعات الا شفتي الامور غادية عندك مزيانه، تقدر ديك الساعة تصاوب le registre de commerce ديالك وبدات ت importer وت exporter كجميع الناس، يعني بزاف الناس. فكي قلت لكم راه هذا الفيديو يقدر شحال بزاف الناس ما يعجبهمش، لانه كاين بزاف الناس انا كنعرفهم كيهبطوا السلعة للمغرب من هنا، يعني كيتقداو مريوات كيفصلوهم من هنا كيهبطوهم من المغرب، كيتقداو داكشي ديال بحال يعني حتى داكشي ديال الكوكوت، داكشي ديال الحديد، داكشي الماكينة العجانه ديال الكوزينه، ماكينة العجينه، داكشي الكوكوت، داكشي، يعني كاين تخربيق بزاف. فماشي بالضروره هذاك الشيء، ولكن كنقول لكم يعني انت كاينين بزاف ديال الطرق. هذاك الشيء حاول ما تبيعوش هنا، لان في اسبانيا ما يتباعش لك بزاف. فولكن الرجلين كيتباعوا، يعني سبرديلات تقدر تبيعهم، هذوك ما هذوك نقول لك انا 100% غيتباعوا. غير هو خاصك تفكر في جوج الحوايج، خدم على جوج الحوايج، خدم على حاجة تكون ماركه، يعني دبر على سبرديله تكون ماركة ودبر عليها بثمن مزيان، حاول تغسلها في الدار، تصبنها، ديرها في ماكينة الصابون، غادي تغسل لك، غادي واحد يومين ولا 3 ايام تنشف، رميها في marketplace ورزاق الله سبحانه وتعالى. يعني الا دخلتي غير 5 اورو، وريتك انا طريقه تدخل بها غير 5 اورو، 2 اورو، 8 اورو في النهار ولا في يومين ولا في 3 ايام، فشوية بشوية غتولي تاخذ فكرة وتولي احسن مني وحسن من بزاف ديال الناس اللي كتبيع وتشري في هذا المجال هذا. Donc ما نزيدش نطول عليكم بزاف، ندخلوا ان شاء الله للداخل ونحاول، هو ممنوع التصوير ولكن انا غنحاول نصور لكم شي شوية وناخذوا فكرة غير باش تعرفوا. وفي الاخر غنحط لكم حتى l'adresse الا بغيتو l'adresse ديال هاد les centres ديال Emmaüs. Sinon كتبوا غير Emmaüs كي قلت لكم في جوجل غيخرجوا لكم عطا الله les centres في فرنسا بالضبط. وفي اسبانيا كاينين بزاف في الشمال، كاينين في الشمال في اقليم الباسك وفي الناحية ديال كاتالونيا، يعني surtout المدن اللي كاينين قراب لفرنسا. Donc نمشيو على بركة الله، ندخلوا لداخل. فراه هو اللي قدامي تما، راه هو اللي راه فوق منه السيات وهو راه كاين لتحت. هذا راه Emmaüs ديال ايرون، اللي بغى يعرفوا راه هو ديال ايرون، راه معروف. Sinon دابا كي قلت لكم ندخلوا نشوفوا لداخل ومن بعد نعاود نرجع لكم ان شاء الله.